قادة أوروبا في حيرة وخوف. ماذا يريد الروس من الحمض النووي؟ سيعرفون الكثير حتماً، لكنهم لن يستطيعوا قتل أي شخص عبره. مسحة طبية تثير هلع أوروبا. ففي ظل أزمة كورونا ونذر الحرب العالمية الثالثة، أجبر ماكرون عند وصوله موسكو على الجلوس على بعد 6 أمتار من الرئيس الروسي فلاديمير بوتين. كما كان اللقاء كله دون مصافحة أو أحضان، واكتفى الرجلان بالابتسامة البسيطة على بعد 2 متر من بعضهما. تكرر الأمر مجددا في روسيا، وهذه المرة في زيارة المستشار الألماني أولاف شولتز، فقد أجلسه بوتين على ذات الطاولة ولم يظهرا قريبين من بعضهما أبدا. تلك الأمتار لم تكن تدل على بعد وجهات النظر ولا حتى صعوبة التوصل لاتفاق حول أوكرانيا، بل بسبب خوف قادة أوروبا من بوتين ورعب من سرقته لحمضهم النووي، والوسيلة فحص كوفيد-19 قبل لقائه. فعقب لقاء بوتين وماكرون بمدة، كشف مصدر من الفريق الطبي المرافق للرئيس الفرنسي أن طاولة الأمتار الطويلة كانت بسبب مسحة رفضها ماكرون، إذ عند وصول الرئيس الفرنسي تم تقديم نتيجة آخر اختبار أجراه للجانب الروسي، والذي يؤكد عدم إصابته بفيروس كورونا. لكن الجانب الروسي أصر على إجراء مسحة خاصة بهم للتأكد من سلامة الرئيس الفرنسي قبل مقابلته بوتين، وهو الأمر الذي رفضه فريق ماكرون الطبي، والسبب خوفهم من سرقة الحمض النووي الخاص به عبر مسحة كورونا. وأوضح المصدر لرويترز أن تلك المخاوف متواجدة من قبل الزيارة، وأن لدى الفرنسيين شكوك حول نية روسيا بسرقة الحمض النووي لزعماء العالم وحتى بعض المواطنين أو القادمين لروسيا. فمن خلال المسحة التي تجرى للتأكد من إصابة الشخص بفيروس كورونا، يمكن استخلاص الحمض النووي الخاص به، وبذلك يمكن القول أن روسيا قادرة على جمع ملايين العينات بسهولة. لكنها كما يرى الأوروبيون تريد عينات من الزعماء فقط، وليس عينات عشوائية قد لا تنفعها في أي شيء، ويمكن أن تكون مجرد عينات للاختبار أو الدراسة. الشرح حول روسيا قد لا ينطبق عليها فقط، إذ يمكن وضع فرضية حول سحب ملايين العينات من تحاليل كورونا، وذلك في دول مختلفة حول العالم وليس بالضرورة في روسيا. ولكن لماذا قد تسعى موسكو للحصول على الحمض النووي للزعماء؟ مثلما تتطور عمليات التجسس والقرصنة، وحتى الجيوش الإلكترونية التي تنفذ الهجمات السيبرانية العابرة للحدود، ومثلما طورت الجيوش الأسلحة التي يتم التحكم بها عن بعد، يمكن لعلم الجينات في المستقبل أن يكون سلاحاً في أيدي بعض الدول، وحتماً سيكون إضافة مفيدة في صراعات القوى الدولية، ووسيلة جديدة ومهمة في عالم الأمن القومي والتجسس الدولي. وهنا تكمن كل الخطورة والمخاوف الأوروبية. فالحمض النووي للإنسان يحتوي على التعليمات اللازمة للبقاء والنمو، كما أن سرقته أو الاحتفاظ به ليس بسيطاً أبداً، فيمكن استخدامه فيما بعد في علم الطب الشرعي. وهنا ننتقل لسؤال آخر، وهو كيف يتم استخدامه؟ في الواقع يمكن عبر الحمض النووي ربط صاحبه بدليل ما، أو حتى الإيقاع به في بعض الحالات عبر ربطه بجريمة قتل أو ما شابه مثلا، ما يجعل فكرة سرقة الحمض النووي ليست بالهينة، وقد تكون لها عواقب كبرى لا تمر ببساطة أبدا. وعلى سيرة الزعماء، فإن عملية سرقة حمضهم النووي قد تكون لها مخاطر أكبر. فمن خلال الحمض النووي يمكن تحديد مخاطر الإصابة ببعض الأمراض، أو حتى معرفة الأمراض التي أصيب بها الشخص ومن الممكن لجسده ألا يتحملها، بالإضافة لمعرفة العديد من التفاصيل عن جسد صاحب الحمض النووي. وهي الفكرة التي قد تكون بالغة الخطورة في حال كانت تتحدث عن زعيم ما، خصوصاً بعض الدول الكبرى والمؤثرة مثل فرنسا وألمانيا وأمريكا. من جانب آخر، وحسب ما يشير العديد من العلماء والباحثين،
فإن علم الجينات حتى اللحظة يمكن أن يعطيك معلومات كثيرة عن الشخص، لكنه حتماً لن يمكن سارق الحمض النووي من التوصل لطريقة اغتياله أو حتى اغتياله فعلياً عبر الحمض النووي، وإنما هي عملية جمع معلومات بشكل أدق ووفق العلم بشكل موثوق. رغم ذلك، تبقى عملية سرقة أو أخذ تلك العينة من قادة الدول الأوروبية محل قلق بالنسبة لتلك الدول خوفاً من أي معلومة جديدة قد يعثر عليها الروس، على الرغم من عدم وجود أي مصدر يؤكد قيام الروس بالاحتفاظ بتلك العينات. لكن تقارير استخباراتية فرنسية وألمانية أكدت تلك العمليات، وأشارت إلى إطلاق الروس لعملية واسعة لجمع عينات من مختلف زعماء العالم. فهل حقاً تعمل روسيا على ذلك؟ أم أنها مجرد مخاوف لدى الأوروبيين؟